العام هذا ما كتبش ربي نصوموا في البلاد، وماريكان ما فيهاش بنة رمضان. على هذاك اليوم رانا عارضين صحابنا اليمنيين في الخدمة باش يجوا نديروا لمه رمضانيه ونخلوهم يجربوا فطور دزيري. هيا مع بعض نوجده. نضنا صباح ورحنا الى اقرب حاله لسوبر ماركت باش نقضوا واش يخصنا، فيها خضرة، شوية دجاج، شوية لحم. وباينه في الفطور الدزيري لازم حمود سيليكتو تكون حاضره. ولينا للدار، فتحنا القضية تاعنا وبدينا نطيبو. وجدنا الشوربة فريك اللي راح نطيبها لبزاف ناس pour la première fois. وجدنا طاجين متوم، درنا طاجين حلو، وباينه لازم نديرو لهم البوراك. ختمناها ب salade fruits لل dessert. جاو الضياف، تلمينا على الطابلة وكانت ما شاء الله. كلينا وقصرنا وحكي لهم على les traditions تاعنا، وفي الاخر كملناها بكاس اتاي. من بعد كاع هذا التعب خلصت علينا بلا ماعن.